بابا بابا، دق الباب. بابا، يا بابا، لا دق، روح روح روح. دلعب ويا خطيه، لا تكسر بخاطره. صار صار. بابا، خذ المقص. اخذته. بابا، قص خشمك. قصيته. رجع المقص. رجعته. اخذ الوردة بابا. هاي الورده اخذتها. اشتم الوردة بابا. شم الورده؟ ايش بيكم تضحكون؟ شلون اشتميت الوردة وانت ما عندك خشم؟ دق الباب، اكو جقاره، اخذها. اخذتها. اشربها. وهاي شربتها. ليش ضربتني بابا؟ لك كان ابوك شلون تدخن قدامي؟ ليش ضربتني؟ اخوك الصغير جاي يدخن جقاير قدامي وانت تضحك. تلعبون بعد؟